السلام عليكم الإخوان، مرحبا بكم في القناة ديالي لشرح الدروس الجامعية. نحاول نقدم لكم في هذه القناة الشرح ديال بعض الدروس الجامعية. كبداية إن شاء الله غادي ندير السيليستيون ديال لي زيكزام ديال الفاكولتي ديال عبد الملك السعدي، لي زيكزام ديال هذا العام، سواء ليكزام ديال الترموديناميك وليكزام ديال الميكانيك سوليد وليكزام ديال السبيكترو وكذلك اكزام ديال الالكترومغناطيزم. غنحاول ندير في هاد الفترة يعني قبل لي زيكزام، غنحاول ندير السوليسيون ديال هاد لي زيكزام وغادي نبارطاجيهم معكم. وكنتمنى اللي عجبو الفيديو يدير جيم ويدير مشاركة ويفعل زر الجرس باش يتوصل بكل جديد، وشكرا. دونك غنبداو بالتمرين الاول في الترموديناميك. غنبداو التمرين الاول في الترموديناميك. عندنا التمرين الاول كيقول ان مولان غاز بارفي contient dans un cylindre vertical calorifique ne laisse pas passer de l'énergie thermique. دونك هنا راه عطانا واحد المعطى بان ما راه الترانسفورماسيون راه ادياباتيك. علاش ne laisse pas passer de l'énergie thermique؟ دونك راه ما كيخليش لينيرجي تيرميك لينيرجي دو. دونك راه هذاك السيستيم ايزولي، دونك راه ادياباتيك. عند comportant un piston calorifique de masse négligeable et de section S est égal à 100 سنتيمتر. دونك راه قال لنا لا ماس ديال هذا ديال البيستون نيجليجابل. دونك الا قال لنا لا ماس نيجليجابل يعني راه كيعني بلنا ما البريسيون ليكستيريور راه ما غاديش نحسبو لا ماس ديال البيستون، غادي تكون ديال ليغ بوحدها. ولا الا قال لنا نزيدو شي ماس اون جينيرال، يعني الا زدنا شي ماس غادي نزيدو البريسيون اللي كتطبق حتى ديك لا ماس. دونك نكملو. كونتيان contact avec l'air، يعني راه كاين واحد contact avec l'air. اون بيني دو بريسيون بي زيرو est égal à en bas. واحد الحاجه ضروري خاصكم تردوا البال اليونيتي انترناسيونال. ملي كنكون في الترموديناميك راه اليونيتي انترناسيونال ديال البريسيون هي باسكال، وديال لا تمبيراتور هي الكلفن، وديال الفوليم هي المتر كيب. دونك راه خاصنا ضروري نحولو. وما نساوش دائما ما نساوش اليونيتي في الامتحان. راه اليونيتي كتكون عليها 0.25 تقريبا. الا نسيتي غير 5 د اليونيتي ولا 6 راه زقلتي اكثر من نقطه ونص في الامتحان، وراه 0.25 مهمه. دونك قال لنا ان بار اي دو تمبيراتور تي زيرو تيغال 300 كيلفن. intérieur le piston est libre. يعني initialement le piston est libre. donc راه قال لنا في l'état initial le piston est libre et le gaz ici en équilibre mécanique et thermique avec le milieu extérieur. يعني في الاول راه السيستيم اون équilibre، يعني البريسيون اكستيريور تيغال بريسيون انتيريور تيغال بي زيرو ان بار تيغال 10 على بويسون 5 باسكال. دونك لي دوني عندنا ار 8 راه باينين ديما كيكونوا. وندوزو للبروميير كيسيون. قال لك في البروميير كيسيون on pose sur le piston une masse m est égale à 102 kg et que comprime brutalement le gaz. On laisse le système évoluer déterminer sa pression. دونك راه اش درنا هنا عندنا البيستون في ليطا انيسيال غير لا ماس ديال البيستون. عندنا كالوريمتر في ليطا انيسيال عندنا غير لا ماس ديال البيستون، ولكن هاد لا ماس راه قالوا لنا نيجليجابل دونك راه ما غاديش نحسبوها. دونك هنا على ليكستيريور كاين بي زيرو والانتيريور راه حتى الانتيريور كاين بي زيرو. وانتقلنا من ليطا زيرو ليطا ان زدنا واحد لا ماس. ديك لا ماس الكتله ديالها هي 102 كيلوغرام. دونك راه زدنا واحد لا ماس الكتله ديالها 102 كيلوغرام. دونك الا بغينا نحسبو بريسيون اكستيريور راه السيستيم قال لنا ايفولي وراه رجع يعني ولا في ايكيليبر. دونك راه البريسيون انتيريور كيساوي البريسيون اكستيريور. دونك راه بي ان كيساوي بي زيرو ديال لير بليس بي نسميوه بي بريم ولا ديال اللي كطبقوا هاد لا ماس ديال 102 كيلوغرام. دونك حنا عندنا واحد الغولاسيون ما بين لا فورس و لا بريسيون. عندنا راه لا فورس كتساوي لو بريسيون فاس سيكسيون اس. دونك الا بغينا البريسيون راه كيساوي لا فورس ديفيزي بار سيكسيون اس. سمحوا لي. البريسيون كتساوي لا فورس ديفيزي بار سيكسيون اس. دونك حنا بغينا البريسيون. دونك راه خرجناه من لا فورس سور لا سيليكسيون، حيت عندنا غير لا فورس ديال لو بوا ديال عندنا غير وزن الجسم، يعني عندنا غير بي.
دونك بي ان كتساوي بي زيرو بليس لا فورس راه كتساوي لا ماس فوا جي، يعني هاد لا كونستون دو جي ديفيزي باغ سيكسيون. دايما نردو البال لليونيتي، حيت راه اس في اليونيتي انترناسيونال ديالو هي المتر ماشي السنتيمتر حيت كيما عندنا هنا. دونك راه غادي نحولو من السنتيمتر او كاري للمتر كاري. دونك بي زيرو راه عطاوها لينا كتساوي 10 أس 5 بليس لا ماس راه عطاونا 102 كيلوغرام ملتيبلي فوا جي تيغال 9,81 ديفيزي باغ 100 إلا غنحولوها للمتر راه غنضربو في 10 على بويسونس موان 4. دونك إلا كالكلينا كلشي في الآخر غيخرج لينا بي ان égal à 2 fois 10 à la puissance 5 Pascal. Donc là, calculer la pression. Galina et sa température. Galina et sa température T1 est égal à T1 et son volume V1. Et on a calculé le P1, le T1 et le volume. قلنا في transformation. قلنا في transformation باللي راه adiabatique و réversible. المهم قلنا adiabatique دونك راه لا كونتيتي الشحال كتساوي صفر. غنخدمو بلا غوراسيون ديال لينيرجي انتيرن. عندنا لينيرجي انتيرن حيت دائما ملي كيطيح عليك كيبوزي عليك شي كيستيون بحال هكا ديال لا طومبيراتور، دائما اول حاجه كتشوف لينيرجي انتيرن، كتشوف لا غوراسيون ديال لينيرجي انتيرن. الا عطاك القيمه ديال لينيرجي انتيرن بحال هكا، ولا غتخدم لينيرجي بحال في هذه الحاله غتخدم لينيرجي انتيرن حيت وهذا ولو طرافاي باش تخرج منه التمبيراتور، ولا تخدم له لو دو غاز هذا لو دو لا بلاص. لو دو لا بلاص ملي كيعطيك ادياباتيك ريفيرسيبل. دونك في هذه الحاله عطانا ادياباتيك ايريفيرسيبل، دونك راه ما غاديش نخدمو لو دو لا بلاص، غنخدمو ديريكت بلا غولاسيون ديال لينيرجي انتيرن. عندنا لا غولاسيون ديال لينيرجي انتيرن كتساوي دي دي اي كتساوي لو طرافاي بليس لا كونتيتي الشالو. لا كونتيتي الشالو في هذه الحاله راه قال لنا زيرو حيت راه نيليس لو سيستيم نيليس باس ديال لينيرجي تيرميك. دونك راه هذا كيعطيك بان ما راه لا كونتيتي الشالو تيغال ا زيرو. دونك غنخدمو غير دي دي اي لو طرافاي. دونك دي دي اي غنعوضوها بالقيمه ديالها كتساوي سي في دي دو تي هي تيغال لا غولاسيون ديال لو طرافاي هي موان بي هنا بغيطال. دونك الى بغيطال يعني بي راه كتساوي بي اكستيريور. دونك بي اكستيريور كتساوي بي ان. بي اكستيريور كتساوي بي ان. عندنا لا فارياسيون دو في يعني راه كتساوي في ان موان في زيرو. حنا راه مازال ما كالكلينا في. دونك غنعوضو سي في غنعوضو دي دو تي بالقيمه ديالها. دونك بحال قلنا ندخلو لانتيغرال سي في غتولي تي ان موان تي زيرو تيغالا موان بي. غندخلو ديريكت موان باش نتهناو منها باش ما نساوهاش. بي ان في غنعوضو بالقيمه ديالها حسب لو غاز بارفي. حسب لو غاز بارفي في ان تيغالا كوا تيغالا في ان تيغالا ان ار تي ان. راه دخلنا ناقص دونك راه غتكون تي زيرو سور بي زيرو موان ان ار تي ان سور بي ان. دونك الا دخلنا بي ان صافي راه غنخرجو لا طومبيراتور تي ان. الا دخلنا هذا غندخلو سي في على تي ان و تي زيرو. دونك غتخرج لينا سي في تي ان موان سي في تي زيرو تيغالا بي ان. غندخلوه هنا على هادو غتولي عندنا ان راه عطاوها لينا راه نسيت ان راه كتساوي ان حيت راه قالوا لينا هنا ان مول دان غاز بارفي دونك اون مول. دونك راه ان كيعني ان كتساوي ان. دونك غنحيدوها ديريكت غتولي بي ان ار تي زيرو سير بي زيرو موان ان مشات غتبقى ار تي ان. بي ان غتدخل على هادي غتختزل يعني غتولي لنا ار تي ان. غادي نديو سمحوا لي التقطيع ديال الفيديو. المهم قلنا سي في غادي سي في تي ان غادي نديو تي زيرو لديك الجهه الاخرى وغادي نجيبو تي ان لهاد الجهه. دونك غادي تولي لينا بليس
بلس ار تي ان كتساوي بي ان ار تي زيرو سور بي زيرو بلس سي في تي زيرو. دونك غنعملو بتي ان. دونك تي ان كتساوي تي ان غادي نعملو بتي ان عامل سي في ار سي في بلس ار كتساوي عامل سي في بلس ار كتساوي بي ان ار تي زيرو سور بي زيرو plus CV T0. On divise par CVR, donc T1 à la fin, T1 est égal. L'expression de la P1, R T0 sur P0 plus CV T0, tout divisé par CV plus R. غادي دير l'application numérique في الاخر غادي تخرج لك T1 est égal à 900 كلفن. في الاخر غادي تخرج لك T est égal à 900 كلفن. وغنكالكيلو في. دونك راه كالكيلينا بي ان وكالكيلينا تي ان وغنكالكيلو في. نخدمو غير لو دوكاز بارفي. بي ان في ان تيكالا ان ار تي ان. ان راه دايما كنسى راه كتساوي واحد، دايما كتساوي راه كتساوي واحد. دونك غنكالكيلو في ان تيكالا ار تي ان ديفيزي بار بي ان. دونك في ان ملي كنديرو ابليكاسيون نيميريك غتخرج لينا 0.147 متر كيب. راه كالكيلينا تي ان في ان et في ان. Les questions gagnent lorsqu'on attend un nouveau état d'équilibre. Calculer la variation d'entropie de gaz. يعني غنكالكيلو دلتا اس. دلتا اس شنو عطاونا في دلتا اس فاز ترانسفورماسيون؟ قال لنا ادياباتيك. دونك ملي كيقول لنا ادياباتيك راه كنت قال لنا ادياباتيك او بويطاليا. دونك ادياباتيك ريفيرسيبل. دونك راه عندنا دلتا اس كتساوي دلتا اس كتساوي دلتا، حيت هذا راه ماشي فونكسيون دلتا. دلتا اس او بلس دلتا اس او. دلتا اس كتساوي دلتا اس او بلس دلتا اس اي échangé plus créé. هاد échangé كتساوي زيرو. pourquoi parce que la transformation ici adiabatique. donc transformation adiabatique هادي راه كتساوي زيرو. هادي irréversible دونك هادي راه différence de زيرو. هادي كتكون supérieure à زيرو ملي كيكون transformation irréversible. دونك الا بغينا نكالكيليو دلتا اس اي هي دلتا اس نيت غنسيبوزيو واحد ان اوتر شومان. دونك اوتر شومان غتكون ريفيرسيبل. يعني دلتا اس غتكون ريفيرسيبل، ولكن لي فونكسيون ديتا ما معروفينش. معروفين غير ليطا انيسيال وليطا فينال. كنسيبوزو اوتر شومان ريفيرسيبل وماشي ادياباتيك. دونك دلتا اس كتساوي دلتا اس او وقلنا راه ترانسفورماسيون ريفيرسيبل. دونك بلس دلتا اس اي هذا راه كتساوي صفر حيت راه ترانسفورماسيون ريفيرسيبل. دونك كتبقى لينا دلتا اس كتساوي دلتا اس او. دونك دلتا اس كتساوي لا كونديتي دو شالور سور تي. تي ما معروفاش حيت راه غير سيبوزينا هادو الشومان. دونك غنعوضو كيب القيمه ديالها. بغينا نخدمو بفي نخدمو بها، بغينا نخدمو ببي نخدمو بها. ولكن النصيحه ملي تكون في ليكزام دائما خدم داكشي اللي كيكون عندك متاكد منه واش صحيح. يعني بحال هادوك القيم اللي كيعطيو كل شي حاجه كتكالكيلها برولاسيون ديريكت، يعني هادوك اللي صحاحين كتخدم بهم. دونك نخدمو بالسي في حيت حسبنا بي. غنخدمو بالسي في اللي يعجبك كل واحد باش كيخدم، ولكن غتخليك في الاخر نفس لا فالور. دونك سي في دي دو تي سور تي بلس بي دي دو في سور تي. دونك حنا انطلاقا من هادو غاز بارفي راه بي سور تي كتساوي ار سور تي سور في. دونك غنعوضو بالقيمه ديالهم. دونك راه دلتا اس كتساوي سي في راه كتساوي ان راه كتساوي واحد. دونك ار سور غاما موان ان ار سور غاما موان ان لانتيغرال ديال دي دو تي سور تي. دايما راه هذا راه خطا، راه ما خاصكش دير دلتا دومين كتكون دي حتى كدير لانتيغرال عاد كترجعها دلتا.
المهم غير الفكرة تكون عندك الفكرة وصافي. بلس دي دو في سور في دي ار، دي دو في سور في يعني الانتيغرال ديال دي دو في سور في. دونك دلتا اس كتساوي ان ار sur gamma moins 1 et ln 2 T1 sur T0. ملي كدير الانتيغرال كتخرج لك ln دو واحد ناقص ln 2 0 كتكون لي T1 sur T0 بلس R ln 2 V1 sur V0. V0 راه الا بغيتي تكالكيليه راه غتكالكيليه انطلاقا من هذا، غتكالكيليه انطلاقا من الوضع كاس بارفي، حيت راه عندك B0 V0 كتساوي N راه كتساوي واحد ار تي زيرو، كتكالكيلي في زيرو. ما بغيتيش تكالكيليه حيت راه ما بغيتيش تكالكيليه، خدم بي، يعني بي راه كالكيليتيه ديجا وغتخدم به، و بي زيرو راه عطاه لك. دونك في الاخر غتخرج لك دلتا اس كتساوي دلتا اس كتساوي خمسة، كتساوي 17 فاصلة، تسنى نشوف، دلتا اس كتساوي 17.17، كتساوي 17. ودائما ما تنساش الوحدات دائما راه مهمين. 17 جو بار كيلفن، دلتا اس راه الوحده ديالها جول بار كيلفن. دونك نكملو هذا. نرجعو دابا نسي لو سيستيم دون سون ايتا. ندوزو دابا التمرين نسو على الكيستيون 2. Pour remonter le système dans son état initial, on suppose le charge, on supprime le surcharge état initial, on supprime la surcharge, on évolue la masse M et on déplace lentement le piston pour faire subir un gaz en détente adiabatique réversible entre 1 et 2 dans le sien jusqu'à volume vide égal à V0. Donc اش قال لي هنا؟ قال لنا فاز ترانسفورماسيون راه ادياباتيك و ريفيرسيبل. دائما ملي كتشوف ترانسفورماسيون ادياباتيك ريفيرسيبل دائما المهم 90% غيكون عليك تخدم لي لو لا بلاص، لي لو لا بلاص. دونك راه لو لا بلاص خاصك ضروري تحفظهم، غتحتاجهم ضروري. المهم قال لنا هنا راه غنخدموا لو لا بلاص. المهم قال لنا راه ترانسفورماسيون، زعما قال لنا ترانسفورماسيون ادياباتيك ريفيرسيبل dans un séquence jusqu'à volume vide est égal à V0. Puis on bloque le piston, on supprime les isolations thermiques. Donc راه ملي قالنا نسبريمي دونك راه السيستيم هنا ما بقاش ايزولي، راه كاين البوسيبيليتي ديال ترانسفورماسيون دو لا شالور افيك لو ميليو اكستيريور. دونك راه ماشي ادياباتيك، وراه لا طومبيراتور راه كتبدل ما بين الوسط الخارجي والوسط الداخلي. دونك راه كاين شونجمون دو شالور. Dans un cylindre un multisystème en contact avec l'air. راه قال لي نيت هنا، قال لي راه السيستيم غنخليوه اون كونتاكت افيك لير. دونك راه هنا غيكون شونجمون تيرميك اون بوني دو تمبيراتور تي زيرو. دونك راه هنا تي فينال ديريكسيون ملي كنقرا هنا راه غنعرف بلي تي فينال راه كتساوي تي زيرو. نشوف ترانسفورماسيون تي اللي فيها الاخر راه كيساوي تي زيرو في هاد الترانسفورماسيون اللي عطانا. اون ايفولي دو مانيير ايزوكور jusqu'à temps à l'état 3. Donc راه تي فينال تي 3 كتساوي تي 0 ديريكتومون. وقال لنا ترانسفورماسيون الاخر ايزوكو. دونك نجيو كالكولي، قال لي كالكول لا فارياسيون ديال دلتا اس. دلتا اس شنو عندنا كتساوي؟ دلتا اس كتساوي اس او دلتا اس او بلس دلتا اس اي. عندنا دلتا اس او عندنا ترانسفورماسيون ادياباتيك دونك هادي راه كتساوي 0. وعندنا ترانسفورماسيون ريفيرسيبل دونك حتى ريفيرسيبل راه كتساوي 0 ماشي ايريفيرسيبل. دونك ريفيرسيبل كتساوي 0. دونك راه دلتا اس واحد جوج كتساوي 0 ديريكتومون. قال لك اون ديدوير تي 1 تي 2 اي بي 2. دونك راه عطانا في 2 كتساوي في 0 وحنا راه كالكيلينا في 1. دونك ديريكتومون نخدمو دو لا بلاص ديال لا غولاسيون ديال تي و في، حيت راه عندنا في خاصنا تي. دونك تي في لا بويسونس غاما موان 1 كتساوي تي 1 في 1 كتساوي تي 2 في 2 على بويسونس غاما موان 1. دونك حنا علاش كنقلبو على تي 2؟ دونك تي 2 ايتيغال ا كوا؟ ايتيغال ا تي 1 ايتيغال ا تي 1 في 1 sur في 2 على بويسونس غاما موان 1. دونك الى كالكولينا
إلا كالكلينا تي دو في الآخر تي دو غتساوي سبعمية وثمانية وعشرين فاصلة ربعة وربعين كيلفن. دونك احنا كالكلينا تي دو غندوزو لبي دو. دونك غنكالكيليو بي دو إلا بغينا نكالكيليو بي دو نخدمو لودو كاس بارفو زعما لودو لابلاص غنكالكيليو تي بي على بويسونس ان موان غاما سيغ غاما تي ان. نخدمو بالتي ان ولا في بحال اللي عجبنا. تي ان بي ان إتيغال تي دو بي دو على بويسونس ان موان غاما سيغ غاما. دونك حنا علاش كنقلبو على بي دو. دونك بي دو كتساوي تي ان بي ان sur T1 à la puissance هنا ان موان غاما sur غاما ان موان غاما sur غاما. الا بغينا نخرجو راه ديريكتومون راه كتخرج كدير غير المقلوب وغتخرج لك في الاخر بلي بي 2 كتساوي بي 1 تي 1 sur تي 2 à la puissance غاما sur ان موان غاما. سمح لي كيتقطع مرة. المهم في الاخر بي 2 غادي تخرج لك كتساوي 4,19 fois 10 à la puissance 5 Pascal. دونك راه كالكيلينا بي 2. اش قال لنا في قال لنا اش اخر؟ قال لنا كالكيلو تي 3. تي 3 اش كتساوي؟ تي 3 ديريكتومون راه قلنا كتساوي تي 0 كتساوي 300 كيلفن. ندوزو لبي 3. بي 3 قال لنا ترانسفورماسيون هنا قال لنا راه ترانسفورماسيون ايزوكور. دونك ملي قال لنا ترانسفورماسيون ايزوكور غنخدمو نوضو غاز بارفي ديريكتومون حيت راه في كيتساوى. دونك في غنخدمو بي 3 في 3 sur بي 2 في 2 est égal ان ار تي 2 تي 3 sur ان ار تي 2. غتختار لنا في 3 مع في 3 حيت راه كيتساوى ان مع ان واخا كيتساوي واحد ار مع ار. دونك بي 3 donc P3 sur P2 est égal à T3 sur T2. 3 sur T2 multiplié fois P2. Donc في الآخر P3 غتساوي 1,7 fois 10 à la puissance 5 Pascal. تساوي 11,5 ملي كدير ابليكاسيون نيميريك. ابليكاسيون نيميريك غير المهم ما تحاولوا ما تخطاوش فيه راه كيكون غير تركز وصافي. دونك غندوزو راه كالكيلينا هادو قالك كالكيلي لا فارياسيون دونتروبي اس 3 عطانا ترانسفورماسيون اس. دونك غندوزو للكيستيون نيميرو 2. قال لنا كالكيلو دلتا اس دو 3. دلتا اس دو 3 راه حنا عندنا في الترانسفورماسيون ما عارفينش واش ادياباتيك. المهم ماشي ادياباتيك وماشي ريفيرسيبل. دونك تي 3 راه غنسيبوزيو حنا اوتر شومان غنكالكيلوها بالميثود دو ريس. غنسيبوزيو اوتر شومان اللي هي ريفيرسيبل باش نتخلصوا من حيت هادي راه دلتا اس دابا راه فونكسيون دلتا ما كتغيرش واخا كتشونجا لو شومان فاش كان اللي كنمشيو سوا ريفيرسيبل سوا ايرفيرسيبل الفالور ديالها ما كتغيرش. نو ديبوند با دو شومان سويفي حيت راه فونكسيون ديتا. دونك دلتا اس كتساوي دلتا اس او بلس دلتا اس اي. حنا راه كنسيبوزيو اوتر شومان يعني ما كنكيلوهاش الشومان اللي عندنا حنايا في هنا ملي قال لنا فاش الترانسفورماسيون اللي عندنا هنا ايزوكور ولا كنسيبوزو اوتر شومان ولكن لي فالور انيسيالو فالور فينا راه كيبقاو هما. دونك دلتا اس هادي راه كتساوي صفر حيت راه سيبوزونا اوتر شومان و ريفيرسيبل. دونك راه هادي دلتا اس اي كتساوي صفر. دونك كتولي دلتا اس او دلتا اس دو 3 كتساوي دلتا اس كتساوي لا كونديتي دو شالور سور تي انتيغرال. دابا غندير هاد الفوق الانتيغرال ديال الانتيغرال ديال دلتا اس
E l'intégrale de la quantité de chaleur sur T. T وحنا ما عارفينهاش. دونك غنعوضو كي بلا فالور ديالها. غنعوضو كي بلا فالور ديالها. لا فالور ديال كي غناخدو اللي تخدم غنخدمو ب سي في. يعني سي في دي دو تي sur T plus P d de V sur T. Donc là, on a delta S juste 3 est égal à C V T d de T sur T plus P d de V. حنا راه عندنا الفوليوم كونستانت دونك ديريكتومون هذا راه كتساوي صفر كتبقى لنا هاد البارتي. دونك دلتا اس دو 3 est égal à CV d de t l'intégrale ديال d de t sur t راه دايما كتساوي ln de t t2 عندنا t3 sur t2. هذا عندنا ترانسفورماسيون دو 3 كنديرو t فينال يعني t3 الفوق و t2 لتحت. دونك الا ملي كندير لابليكاسيون نيميريك كتخرج لنا دلتا اس دو 3 كتساوي دلتا اس دو 3 كتساوي موان 18,43 جول بار كيلفن. تساوي موان 18,43 جول بار كيلفن. دونك راه سالينا قال لنا كالكيليو اي دلتا اس ان. قال لنا هنا دلتا اس ان 3 وحنا عندنا راه دلتا اس ان 3 كتساوي دلتا اس ان 2 بلس دلتا اس دو 3. دونك حنا راه عندنا ان 2 راه كتساوي صفر حيت راه اليابل ريفيرسيبل شرحناها. وعندنا يعني راه دلتا اس ان 3 كتساوي دلتا اس دو 3 صافي ديريكتومون دلتا اس ان 3 كتساوي دلتا اس دو 3. نجيو للتروازيام كيستيون. قالك كالكولي لونتروبي دي شونجي اس دلتا اس او يعني دلتا اس او دو 3. دلتا اس دو 3 عندنا راه ترانسفورماسيون ايزوكور ولكن هنا ملي كتكون عندنا الشمال راه تي كتكون معروفه كتكون تي فينال يعني ما كتكونش بحال الا سيبوزينا. هنا كيكون فين كيكون الفرق ما بين دلتا اس فين كنسيبوزو الشمال ودلتا اس اللي كتكون عندنا الشمال يعني الشمال غير اللي عندنا في ترانسفورماسيون. ملي كنسوبوزيو راه كنعتبرو تي ني با ديفيني يعني ما معروفاش ولكن ملي كنجيو للشمال غير راه تي كتكون تي ديال لا سورس مي تي فينال. المهم لينا كتكون تي فينال. دونك دلتا اس كتساوي لا كونتيتي شالور سور تي لانتيغرال ديال ديريكت اس او كتساوي لانتيغرال ديال لا كونتيتي شالور سور تي. غنعاودو لا كونتيتي شالور بالفالور ديالها يعني كتساوي سي في دي دو تي sur T plus P d de V sur T. عندنا لا ترانسفورماسيون غير حتى هي راه الفوليوم كونستانت دونك كيساوي زيرو. ايوا ها حنايا تي كتساوي هادي كتساوي زيرو دونك دلتا اس دونك اس او دو 3 تيغال لا كونتيتي دو شالور سور تي كتساوي سي في. سي في كتساوي دايما ار سور غاما موان 1 دي دو تي لانتيغرال ديال دي دو تي كتساوي دونك دلتا اس كتساوي ار سور غاما موان 1 سور غاما موان 1 l'intégral ديال دي دو تي سور تي. الانتيغرال ديريكتومون راه كتساوي ولكن هنا راه كيما قلنا راه تي ديفيني حيت راه عندنا الشمال غير يعني راه غتكون تي فينال. تي فينال هي تي 3 وعندنا تي 3 كتساوي تي 0 عندنا هادي دونك هنا غتكون تي 0 دونك غادي نخرجوها من برا الانتيغرال. دونك اس او دو 3 est égal à r sur t0 facteur de gamma moins 1 l'intégrale ديال دي دو تي. l'intégrale دي دو تي راه كتساوي تي فينالمون تي انيسيال دونك كتساوي r sur gamma moins 1 t0 t2 t0 moins t2 دونك اس او دو 3. دونك الى كالكولينا في الاخر هادي راه غادي تخرج لينا دلتا اس او دو 3
est égal à moins 29,68 kJ par Kelvin. دونك نرجعو نسمعو لي تقطع الفيديو 68 جول بار كيلفن. غنجيو للسؤال هذا، قال لنا ديدوير لا ديغنيغ يعني البارتي في السؤال الاخر، ديدوير l'entropie créée au cours de l'évolution يعني 1 3. عندنا دلتا اس 1 3 كتساوي دلتا اس او 1 3 بلس دلتا اس او دلتا اس اي يعني كريي 1 3. حنا كنقلبو على هذه دلتا اس اي كريي، دونك دلتا اس اي كريي 1 3 est égal à delta S 1 3 moins delta S E 1 3. دونك غنعاودو غير لي فالور ديالهم. اون جينيرال هادي راه خاصها دايما، خاصها دلتا اس او يشونج، دلتا اس او كري دايما خاصها تخرج لينا سوبيريور ا زيرو ملي كيكون ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل. دونك دلتا اس اي 1 3 est égal دلتا اس 1 3 موان دلتا اس او 1 3. غادي نعاودو لي فالور ديالهم. هادي راه عندنا موان 18 فيرغيل موان 18 فيرغيل هذا فيرغيل كوا 18,43 ouais 43 موان يعني بلس 29,63. دونك في الاخر غادي تخرج لينا دلتا اس اي 1 3 est égal à 11,25 joules par Kelvin. في الاخر ثمانية. دونك دلتا اس اي 3 كتساوي 11,25 جول بار كيلفن. دونك صافي راه صالينا البارتيه الاوليه ديال ليكزام. والله غادي نديرو السيليسيون ديال ليكزيرسيس نيميرو 2. كنتمنى يعجبكم الفيديو، ما نساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس وديروا شي كومونتير الا عجبكم الفيديو. حتى الفيديو الجاي ان شاء الله نديرو ليكزيرسيس 2.